السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني الكرام. الإخوان الكرام والأخوات الكريمات، نحييكم تحية كبيرة لكل المتتبعين ديالنا عبر الصفحة ديال فيسبوك زينهير بوان اوفيسيال. مرحبا بكم في هذا البرد هذا. واليوم غادي نعطيكم وصفة سهلة بالمجان إن شاء الله الرحمن الرحيم، ولكن الطلب اللي غادي نطلبكم هو أنكم توصلوا هاد الرسالة إن شاء الله للجميع. ممكن يكون انت ولا انت سبب بالشفاء لهذا الشخص هذا اللي غادي نعطيه هاد الوصفة هذه. شكرا لكم على التفاعل ديالكم، شكرا لكم كاملين الاخوان والاخوات الكريمات، شكرا كاع الناس اللي كيبارطاجيو في الجروبات او كيبارطاجيو هاد الوصفات اللي الناس لقاو عليهم الراحه والاطمئنان ولله الحمد وبالمجان. الوصفه الناس اللي عندهم لاغريب فغادي نتقل شويه، لانه ماشي فيديو في اليوتيوب، فهذا فيديو في القناه ديال فيسبوك ديال زينهير بوان اوفيسيال. كاين بعض الناس يقول لك زين الدين طولتي ولا هذه ديال اليوتيوب، فملي كنكونوا في الفيسبوك تنكونوا مجموعين على الخير ولله الحمد، باش الناس يتجمعوا وباش نوصلوا الرساله باش تعرفوا الناس ديال اليوتيوب. وعليكم السلام. لان ملي كنكونوا في فيسبوك تيكون اللقاء مفتوح وكنبقاو نستافدوا تدريجي حتى كيتجمعوا الناس وكنوصلوا الرساله الحمد لله. وشكرا لكم، شكرا كاع اللي كيتفاعلوا معنا، شكرا لكم. اليوم لا غريب، الكحبه، الضيقه، الضيقه لا، الكحبه، ضيق التنفس، الحساسيه، لا غريب، الكحه خاويه، جربوها الناس ولله الحمد، الا الناس اللي عندهم اللي عندهم السكري. فاللي عنده السكري يتجنب هذه الوصفه هذه ان شاء الله. من بعد غادي نعطي لخويا او لاختي ان شاء الله المشكل ديال والله هذه الوصفه رائعه وبالمجان، وتقضي لك على الكحه في اليوم الاول، الثاني الثالث ما يبقاش باذن الله. وواحد السيد اليوم تلاقيت به انه كان عنده الضفر في العين، الضفر ماشي جلاله، تحيدات منه ولله الحمد. عندي طريقه باش كتحيد الضفر من العين بثمن بسيط، تحيد الضفر ما ديرش العمليه. وتحيه لجميع الاطباء اللي كيتفاعلوا معنا، تحيه لهم كاملين وكيجيو عندي ولله الحمد. عرفوا زين الدين، ما انا ما ضد لا طبيب ولا لي زاناليز ولا حتى شي حاجه، انا كنمشي عندهم هما كيجيو عندي، فالحمد لله ما كاين حتى شي مشكل. يمكن انا الوحيد في العشابه ما عندي حتى شي مشكل مع الاطباء، لانني كنحبهم اللي كيخدموا بما يرضي الله. سمحوا لي الا تعطلت عليكم، عاد غندخل في الموضوع لان عاد الناس كيبارطاجيو وكنتواصل الحمد لله. اذا اخوان الكرام، الوصفه سهله عندك في المطبخ ديالك، الوصفه سهله عندك في المطبخ ديالك. قبل ما نقول هذه الوصفه هذه غادي نشكر واحد الشخص، نشكره شكر كبير، اللي اليوم حطيت الفيديو البارح ديال واحد المنزل راه عندي في اليوتيوب، في القناه ديالي اليوتيوب، غتمشيو الا بغيتو تشوفوها، او لا هنا في الفيسبوك ديالي زينهير بوان اوفيسيال، غادي تلقاو منزل تبنى لواحد الايتام بفلوس الادسنس. منزل كبير ما شاء الله تبنى الايتام. واحد المراه عندها ايتام، ما شفتش هاد المراه وما عرفتهاش، كنت شفت الزوج ديالها الله يرحمه وراه لي هذا الاخ هذا اللي هو ميلود، صاحبي ميلود في خارج المغرب. والله تنبغيكم كلكم تدعيو مع هذا الشخص هذا ريفي، دار قناه احبك في الله، تيحط فيها المواضيع ديالي. شوفوا اللي بغى يدير الخير كيفاش الخير شحال ساهل وزوين، وكتحس بالنعمه واللذه ديالو. تخيلوا معايا، دار قناه في سبيل الله سماها احبك في الله. هاد القناه هادي تيهز الفيديوهات ديالي، كنحط هاد الفيديوهات هادو اللي كنحط، ما كنخسر فيهم انا والو، ما كنخسرش، كنخسر الاجر مع الله سبحانه وتعالى. تيهز الفيديو كيحطو عنده في القناه ديال احبك في الله. تخيلوا معايا، مراه عندها ايتام غادي تشري ليها الدار بلا ضجه، بلا بلباله، بلا خوتي المحسنين وناري وشوفوني سبحان الله، داك الشيء حسي مسي. بغيتو تشوفوا الدار
دخلوا للقناه ديال اليوتيوب ديال لقيت لي كدواك راه غادي تلقاوها. فلا الفلوس ديال الادسنس ديالي ديال القناه ديالي ولا الفلوس ديال الادسنس ديال احبك في الله، كلها تذهب في سبيل الله. ما كاين لا صيفطوا المحسنين ولا ديروا حتى شي حاجه، ما كاين لا ضجه، لا دخل فيا، لا نعايرك، لا تسبك، لا نسبك، لا. الحمد لله، هذه نعمه من الله سبحانه وتعالى. علاش؟ لان هاد القنوات هادو فلوسهم كنشدوهمش، يعني كتشدهم راه الله غني عليهم، غنينا الحمد لله عليهم. اذا هذيك البركه مشات لهاد الدويره هذه. والله فاش شفت الدار الى فرحت ولله الحمد. راني حاط لكم اليوم، غنحطها لكم هنا في الفيسبوك زينهير.اوفيسيال. اذا هذا نعمه من الله. فإلا كنتم مراد اخواني الكرام قبل ما نعطيكم الوصفه بارطاجيو، فتا هذه خير، تا هذا علاج اللي كنعطيكم انكم الاخوان الكرام. جزاك الله خير، شكرا سي ميلود، بارك الله فيك، هو معنا راه حاضر. بغيت نبين للناس من خلال هذا الفيديو، هذه القضيه هذه، ان لو كون جا كل شخص عنده الادسنس بلا ما يدخل المحسنين، بلاش المحسنين يتكافئوا غير مع المستشفيات. الا جا كل شخص عنده الادسنس اللي معروفين، والله كل واحد يشري في عام يشري دار الايتام، كل واحد. اسميت القناه خويا اصيل، اسميتها احبك في الله، سماها هو احبك في الله، ها هو معنا الميلود. فكما قلت اخواني الكرام، الا كل واحد في هاد اليوتيوبر الكاملين اللي دايرين ضجه وتيتسابوا وتشاتموا والعايروا، والله يكون كل واحد كان في الوصفات شويه في هذا. انا قلت لك صبر، احنا مناقشين خويا، احنا ماشي مناقشين، احنا كنتناقشوا. حتى هذا خير اخويا، الا كنتي زربان تسنى خرج شويه وعاد غندخل في الوصفه. ماشي داير لك الاشاره غنبيع، انا ما غنبيع ما حتى حاجه، غنعطيك الوصفه الا صبرتي. كنتي زربان تمشي تتفرج في مواقع اخرى، سير اخويا واسمح لي تدير ورجع. فهاد الوصفات هادو اللي كنقدموا طولتي، نعم غنطول وغنزيد نطول، واسمح لي بزاف. حنا مجموعين هنايا، واش اللي مزروب يمشي، اللي مزروب الله يجازيه بخير يغادر المكان. ف هذا راه خير لك اخي الكريم ولا لا؟ بغيتي الوصفه، خذ معلقه ديال العسل، ديرها في كاس ديال الماء دافي، خذ معلقه ديال الزنجبيل، نص معلقه ديال الزنجبيل، خلطها في هذاك الماء واشربها ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي تشافى من لاكريم. انا عطيتك الوصفه اخي الكريم، ما تبقاوش تعصبوا، الله يجازيكم بخير. حيدوا العصاب منكم، دخلتي عند زين الدين، حيد ستريس، حيد العصاب. راكم كتبانوا ليا متوترين كتسناو غتسمعوا المشاكل، هذا خير. بغيت رساله لكاع اللي عندهم اليوتيوب، هزوا الفلوس ديالكم خليوها لله، خليوها لله. تشوفوا واش غادي يوقع في المغرب. قاعد صحاب اليوتيوب كلهم خدم، دمر، ضرب تماره، هذوك الفلوس خليهم في سبيل الله. والله غادي نكونوا احسن ناس، وغادي نكونوا احسن بلاد في العالم، ماشي في المغرب. كل واحد عنده الادسنس فلوسو يوهبها لله، ويخدم ويجيب طرف ديال الخبز بعرك كتافه. فهذه في حد ذاتها هي راه رساله. حاجه اخرى عاوتاني، الناس اخواني الكرام المحسنين الله يجازيكم بخير. قبل ما ندخل في الوصفات، وغادي نعطيكم وصفه هذه رائعه تصايبوها في المنزل ديالكم، غنوصل واحد الرساله. لا للواسط، لا للواسط. تكون حمله ان شاء الله تضامنيه مع اصحاب اليوتيوب، مع اصحاب الفيسبوك، مع ما يبقاش عندنا الوسيط في المغرب. غادي يوليو المحسنين يمشيو الله يجازيهم بخير ويثبت لهم الاجر، يمشيو للمستشفيات، يمشيو بيديهم عند الناس اللي محتاجين ويقدموا لهم يد المساعده. والله لا يضيع اجر من احسن عمل ان شاء الله صالح. فلهذا اخواني الكرام رساله كنبغي نوصلها. مريض عندك اي مرض كما يكون النوع ديالو، عندك اي مرض كما يكون نوعه، حسد، عين، سحر، انوي هذيك الهديه لوجه الله تعالى، ديها للمستشفى. ادخل بالليل، سير بالليل في الشوارع ديال المدن، غادي تلقى ناس محتاجين وفي امس الحاجه اللي ما كيعرفهم حتى واحد. ولا للواسط، ديو فلوسكم بيديكم عطيهم للناس في سبيل الله، ونوي بها اي نيه. فالرسول عليه الصلاه والسلام اخواني الكرام
قال الأمة ديالو داووا مرضاكم بالصدقة، ماشي داووا مرضاكم بالوسيط. إلا إذا أنا غادي نبقى ناظر إن شاء الله حتى ما نبقاش نشوف الوسيط في الفيسبوك أو اليوتيوب. اللي راجل واللي مرأة يمشي يخدم ويعري على دراعه ويصور طرف ديال الخبز بالحلال. والايتام او لن فرلهم الله سبحانه وتعالى، والمحسنين يمشيو بيديهم يوصلوا الامانه، وغادي تكون راحه نفسيه لا يعلمها الا الله. هنا نكون ساليت معكم هذه الرساله هذه. ندوزو الرساله ديال اننا نعطيو وصفه بالمجان فابور في سبيل الله. انا من الجزائر، تحيه للجزائر، تحيه للمغرب، بارك الله فيكم، تحيه لكم كاملين اخواني واخوات الكريمات بالجزائر، تحيه لكم كاملين. انا في البيرو ديالي، والبيرو ديالي كاين في المنزل ديالي، يعني الحمد لله كنهضر معكم من داري ولله. خديت النعمان الله شي شخص هنا قال لي قال لك خديت شقائق النعمان والله الحمد لله جزاك الله خير، الحمد لله الله يحفظك. غنحط لكم واحد الحاله اليوم شفيت من لابسوريازيس من الصدفيه. حاله كانت عندنا جات اليوم خطيره صورنا معها، شفيت تماما من الصدفيه ولله الحمد. عطيناها علاج داخلي وعلاج ونعم الشقائق. بارك الله فيك وتحيه لك ومبروك عليك الشفاء. اذا هذا الشخص يقول لكم الزوائد الجلديه. واخا مرحبا، اشنو درت مع مول الصابو؟ صافي هذاك شي ساله. ندوزو، ركزوا معايا مزيان. هاد الوصفه هادي بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو، الله يرحم الوالدين والله يجازيكم بخير. الوصفه كالتالي: كنحتاجوا عسل، اي نوع في العسل، اي نوع في العسل، اي نوع في العسل، سير الله ينوركم تنتوما يا رب. اي نوع في العسل كيما يكون النوع ديالو. كتجيبوا تقريبا رابعه 250 غرام ديال العسل. واللي بارطاجا معنا الفيديو غنقول لكم غتستغناو على الزيت بالانواع ديالها كامله، الزيوت كامله ما تبقاوش ديروها ديال الاكل، يعني ما تبقاوش ديروا الزيت، غديروا ان شاء الله الرحمن الرحيم هاد الطريقه الا نتوما بارطاجيتو معنا، وان شاء الله باش يستافدوا معنا. نحيدوا التولات واخا ان شاء الله على راسي وعينيا. غادي ناخذوا 250 غرام ديال العسل، عسل حر كيما يكون، كاليبتوس، اي عسل. ما عندكمش جيبوا عسل بلا ما نقول الاشهار ديالو، راه كيتباع في لي سوبر مارشي الكبار هنايا. الكحه، الذبحه الصدريه، الخم سميتو اي مشكل اللي كيخص الجهاز التنفسي، من اليوم الاول الثاني الثالث تكون بخير وعلى خير. كنحتاجوا الزنجبيل، سكينجبير مطحون، ها هو مطحون خضر كارم يابس، ها هو الزنجبيل. كنحتاجوا هاد جوج العناصر تقريبا، نديروا جوج ديال المعالق كبار من الزنجبيل في رابعه ديال العسل، يعني 250 غرام ديال العسل. الشرح واضح وان شاء الله يثبت الاجر. كنخلطوهم في قنينه بحال هذه، قرعه بحال هذه، كنخلطوهم مزيان. وهادو حتى الناس اللي عندهم، الرجال اللي عندهم الضعف الجنسي، بالمجان فابور في سبيل الله. احسن خير، احسن صدقه. الخوتي وحبابي، شحال من واحد كيتفرج تبارك الله، كلكم بغيت منكم حاجه واحده هي الدعاء، ولله الحمد ولله الحمد. اذا غادي ناخذوا العسل نضيفوا عليه الزنجبيل. العسل مذكور في القران الكريم، الزنجبيل مذكور في القران اخواني الكرام، الا اللي عنده مشكل ديال السكري او عنده مشكل ديال جريان الدم، اللي عنده الدم جاري، يعني الدوره الدمويه كدور بزاف، كيطلع ليه الطونسيون، ما يقربش لهذه لانه كتنشط الدوره الدمويه بزاف. شي وحدين غيعلقوا يقول لك ما عرفتش تهضر. شوف سبحان اللي ما ينسى ولا ينام، ضروري من النسيان. فناخذوا الزنجبيل وهذا غنخلطوهم مزيان. كناخذوا معلقه من الخليط ان شاء الله، كنضيفوها في كاس ديال الماء دافي، كناخذوها بعد الافطار وبعد العشاء. ملي تبغيو تنعسوا شربوها ودخلوا دفاو. كنقول لكم باذن الله ما غاديش تبقى الكحه،
الذبحه الصدريه، الكحب اخاويه ما تبقاش ان شاء الله الرحمن الرحيم، لا قريب ما يبقاش ان شاء الله الرحمن الرحيم. والحاجه الزوينه في هذه الوصفه هذه ان حتى الناس اللي عندهم التدخين، اللي كيدخنوا وبغاو يتخلصوا من التدخين، يعني ينقيو الجسم ديالهم، ينقيو الرئتين وينقيو ان شاء الله الرحمن الرحيم الجسم ديالهم من السموم، الزنجبيل مذكور في القران والعسل مذكور في القران. الطريقه هي هذه، الا درتيها اليوم دابا عندك سكينجبير في الدار ديالك، اختي الكريمه زوجك الان كيعاني من هذا المشكل يكحب، خذي ليه الرويز ديال المعلقه، نص معلقه، كبيها في الماء دافي، هزي معلقه ديال العسل، اي عسل عندك في الدار كما يكون، واخا يكون عسل عادي، خلطيه ليه في الماء دافي، بسم الله وعطيه ليه يشربوا دابا، ان شاء الله باذن الله غادي تشوفوا النتيجه رائعه وغادي تبهركم ان شاء الله الرحمن الرحيم. كيتسمى هذا مربى الزنجبيل، ساهل وبسيط. الوليدات الصغار ما تعطيهمش قل من واحد شويه، عطيو ليهم الوليدات الصغار قل من عامين، الا كتعطيوهم الثومه، كتجيبوا فص ديال الثومه، كتسلقوا الثومه وكتضيفوها مع معلقه العسل وكتعجنوها مزيان، تبقاو تعطيوها للوليدات الصغار، ان شاء الله كتقوي لهم المناعه. وباذن الله تعالى كاين بعض الناس كانوا كيسولونا على الرقم ديال مدينه سلا، درنا فرع، بدلنا الفرع اللي كان في سلا في الواد وبدلنا ليه العنوان دابا. اللي بغى المقر ديال مدينه سلا رقم الهاتف ديالو هو 07 00 67 04 38. ها هو داخل معنا، داكشي علاش قلتو لكم، لان شحال من مره كيسولوني الناس 07 00 67 04 38، هو غادي يوريكم المقر ديال مدينه سلا فين كاينه لاقتناء المنتوجات. اذا نحيدوا هذا، اجي ندوزو الشيء اللي حرم الله سبحانه وتعالى على اليهود وخرجت لكم منه اخوان الكرام. هذه كما كتشوفوا، هذه شنو هي؟ هذه حرمها الله سبحانه وتعالى، حرمها على اليهود وحللها على المسلمين. هذه اخوان الكرام ها هي كما كتشوفوا معنا جوج ديال المعالق، يعني ناخذوا جوج المعالق كبار من هذه ونديروها في الطياب ديالنا ونطيبوا بها، من بعد ما نقليو مثلا اللحم ديالنا نقليوه مع الخضيره، اما نقليوه مع البصله مع مطيشه ونقليوه مع العطريه، نقليوه بهذه، هذه الشحمه ديال الخروف، الشحمه ديال الخروف، هذيك الشحمه ديال الخروف. شكرا عبد الحميد خويا، بارك الله فيك. الشحمه ديال الخروف اللي كيقول لكم فيها الكوليسترول، هي ضد الكوليسترول الضار، هذه فيها فوائد كثيره بزاف لا تعد ولا تحصى. وكاع اللي بارطاجا الفيديو الله يجازيه بخير. كاين رقم راح حطوا لكم الاخ سي محمد ديال سلا، رقم ديال الفيكس هو 05 30 00 73 99. هذوما الارقام راه معنا هنا في زينهير بوان اوفيسيال. اذا هاد الشحمه الطريقه باش تحضروها، كطيبوا الشحمه، كتجيبوها كطيب بحال هكا في لينوكس، طيب في لينوكس ماشي في الالومنيوم، ملي طيبوا الذوب كنصفيوها وكنضيفوا عليها. اذا قلنا هذه كتولي في بلاصه الزيوت النباتيه، ممكن نديروا جوج المعالق كبار نطيبوا بهم وجربوا. العسل الاطفال وقتاش يكون مسموح نقص العمر؟ فالعسل الدراري الصغار الان في بعض المناطق في خارج المغرب في اوروبا وفي كيعطيهم العسل للوليدات الصغار ملي الله كيتزاد. العسل بالنسبه للوليدات الصغار نعطيهم ديال الليمون بلوكيسومين، واخا نشوف واحد الشخص تا هو تيقول لك اقسم بالله الا خديت بروستا هيرب ولله الحمد، الام الظهر ما بقاش، القلق ما بقاش، والله الحمد لله. بروستا هيرب هي هذه، ها هي اللي قال لكم هذا السيد، ها هو اللي كتبها، ها هي بروستا هيرب، هي هذه كاخي الكريم. هذه الحمد لله كتنقي المتانه عند الرجال وكتطلق المشكل اللي عنده
اللي تتسبب ليه المثانه الام في الظهر، فهذه كتنقي المثانه. كتبها واحد الشخص، واحد السيد اخر قال لي، شي واحد قال لك بلوكي سميه، واخا ان شاء الله ماشي مشكل. اخوك من الجزائر تسلم، بارك الله فيك. جي عندنا البركان، بارك الله فيك. ان شاء الله غادي نكون ان شاء الله في الريف. اذا قلنا جوج ديال المعالق كبار. كيفاش نحضروها؟ كنشدوا الشحمه، كنطيبوها ديال الخروف، كطيب ملي كتذوب. ممكن ديروا الشحمه، المهم تكون غير ديال ما تكونش تكون ديال الخروف، تكون ديال الماعز، تكون من الاحسن. هذه غادي تفكروني بها النساء الاخواتات ديالي، ان شاء الله ديروها في المطبخ ديالكم، وراه غادي تحطها لكم الطريقه، غادي توريها لكم ان شاء الله الزوجه ديالي في القناه ديالها اللي هي قناه وصفات فريده، كاينه عبر اليوتيوب. شقيقه الراس واخا. قناه في اليوتيوب سميتها قناه وصفات فريده. هذه فيها الزوجه ديالي كتعطيكم الوصفات ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما كتصلح، لا نسيتها هما كتصلح لهم الا عندهم برد ميكروب اللي كتقولوا نتوما. اذا هذه غادي تاخذوا ان شاء الله كاس ديال زيت الزيتون، غادي ديروه تقريبا مع واحد 2 كيلو او كيلو ونص ديال الشحمه. كتذوب الشحمه مزيان، كنضيفوا عليها حتى كطيب، كنصفيوها. اش من زنجبيل، الزنجبيل كارم، اي زنجبيل، سكينجبير كتجيبوه من عند العطار كارم، كتدقوه حتى كيولي غبره يولي بودر وكديروه صافي. ساهله هذه، ما انا معاكم حتى نشرح لكم. اذا ناخذوا هذا الخير هذا والبركه هذه اللي تكلم عليها الحبيب صلى الله عليه وسلم، فهذه علاج اخواني الكرام العرق النساء، او عرق النساء، او كيتسمى اللي كنقولوا احنا في المغرب بوز اللوم ان شاء الله. علاج الخلاعه ان شاء الله. وعليكم السلام. اذا اخوتي خواتاتي، هذه لا طيبتوا بها غادي تفكروني ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي تحلوا لكم بزاف ديال المشاكل، حتى مشكل ديال الامعاء غادي تحيد ان شاء الله مع هذه الشحمه هذه. وباش تاكدوا من المعلومات ديالي، ديروا فوائد شحمه الخروف او شحم الخروف، غادي تعطيكم ان شاء الله الفوائد اخواني الكرام ديالها. شكرا لكم، ما بقى لي الا نقول لكم تحيه لكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.